ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ على اول ما كده هنبتدي نقوله بسم الله الرحمن الرحيم. انا شفت شوية كومنتات يا حبايبي ضايقتني خالص، قاعدين يكتبوا يقولوا ايه مصر، قاعدين تاكلوا فول تاكلوا عدس. لا يا حبايبي، احنا بناكل فول او بناكل عدس، بس الحمد لله بصوا ناقص لحمة، بناكل لحمة. مانجا اهي، اظن هتقولي دولة في العالم بتاكل مانجا زي مصر اهو، شايفين؟ هنبتدي بص مقشرنا جاهزة على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. مانجا حبايبي احسن دولة في العالم الحمد لله. اقسم بالله طعمها بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. وخصوصا حبايبي الناس اللي عماله تقول الميه ملوثه والميه النيل مش عارف ايه، انا عندي كلام بالنقطه دي عايز اقوله لكم. اقسم بالله دي ميه من الحنفيه، ولا جايب ميه معدنيه ولا حاجه، ميه من الحنفيه اهو. الحمد لله بنشرب ميه من الحنفيه، ميه من النيل بتاعنا، النيل بتاعنا. الناس اللي بتتكلم وتقول لك ايه اصلك في ايادي هتتمد على النيل، انا احب اقول لكم ابدا والله ما هيحصل، وهتشوفوا الكلام اللي بقوله لكم. احنا عندنا جيش ربنا حفظ مصر بيه، عندنا جيش اللي هيمد ايده على مية النيل، اللي هيمد ايده على مية مصر ايده هتتقطع. الكلام ده افتكروه كويس قوي. احنا عندنا دولة وجيش قادرة تحمي النيل من اي حد، من اي عدو خارجي. وانا لو الجيش طلبني انا هبقى اول جندي في ارض المعركه. المصريين عمرهم ما بيخافوا من حد، المصريين وحوش بياكلوا لحمه حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. وادي الرز المصري اهو المعروف في كل العالم. ماما اصبري يا ميمة عشان بصور فيديو، اصبري يا حبيبتي. بص يا حبيبي احنا ما بناكلوش الدهن اهو، شايفين اهو ادي حتة اللحمة اهي، تدخل كده البق. هتتفرم. الناس اللي مفكرة ان مصر دولة ضعيفة ولا مصر مش دولة مؤثرة في العالم ولا في اي دولة في العالم تقدر تيجي تفرض ارادتها على مصر، اقول لكم عمره ما بيحصل يا حبايبي. الحمد لله والشكر لله مصر محفوظه ليوم الدين بجيشها وبشعبها وبحكومتها وبرئيسها، فاهميني يا حبايبي؟ والنيل محدش هيقدر يهوب له، النيل خط احمر، الرئيس قالها، قال مفيش مساس بميه النيل، وكلنا هنبقوا جنود في ارض المعركه. كفايه اكل اللحمه، ندخل بقى على المانجا تاني. انا بحب المانجا حبايبي. هتقولي دوله في العالم، هتقولي دوله واحده في العالم عندها المانجا بتاعتنا، المانجا المصريه. شايفين يا حبايبي اهي، بصوا المانجا، بصوا بناكل مانجا ازاي. شايفين يا حبايبي؟ بنحبكم يا احلى جمهور.